عندما نفكر في الطيور تتبادر إلى أذهاننا تلك المخلوقات السلمية الصغيرة، ولكن ليس كل الطيور كذلك. فمنها ما يتمتع بشراسة عالية، وأنت تعرف ماذا يعني ذلك. إنها خطيرة، بالتالي يجب أن نخاف منها، حتى صغارها يجب أن نخافها. ومع ذلك لا يبدو الكثير منا يخاف من تلك الكائنات المرعبة، من النسر الأفريقي العملاق الذي يشتهر بصيد العجول والقرود، إلى طيور النورس الضخمة التي تستطيع ابتلاع أرنب بالكامل دفعة واحدة. إليك أخطر 5 طيور على هذا الكوكب. لكن قبل ذلك، إن لم تكن مشتركا في القناة اشترك الآن وفعل جرس الإشعارات حتى تصلك الفيديوهات الجديدة، ولا تنسى وضع لايك للفيديو حتى أرى عدد الأشخاص المعجبين بهذه النوعية من الفيديوهات. أولا، النسر الأفريقي. نسبة للسمعة السيئة التي اكتسبها هذا الطائر في المملكة الحيوانية بأكملها، احتل النسر الأفريقي مكانا له في قائمتنا كأكثر الطيور خطورة في العالم. تفضل هذه النسور، والتي تسمى بنسور أوذون أو العقاب النوبية، ترك الطيور الأخرى بالقيام لها بالعمل القذر، ومن ثم تأتي لتتناول الفريسة جاهزة، ولا تجرؤ أن تقترب النسور الأخرى من الفريسة إلا بعد انتهائها من تناول الطعام. يعيش نسر أذون في إفريقيا وصحراء شبه الجزيرة العربية، وهو ثاني أقوى نوع للنسور من بين جميع الفصائل، لدرجة أنه يخيف الفهود وبعض الأسود. ويصل طول جناحه إلى 3 أمتار، ووزنه 14 كيلوغراما، وهي محترفة في إلحاق الضرر بالآخرين، بالتالي يجب تجنبها. ثانيا، طائر النوء الجنوبي العملاق. كقاعدة عامة، كلما كان الحيوان كبيرا في الحجم كلما ازدادت خطورته، ولكن يمكن أن تكون الحيوانات الصغيرة خطرة أيضا، لذا ربما لا تكون هذه القاعدة صحيحة. ولكن أعتقد أننا يمكننا أن نتفق جميعا على أن للقواعد شواذ. طائر النوء الجنوبي العملاق هو الأكبر من بين جميع أنواع الطيور النوء، وهو طائر عدواني جدا في المياه القطبية الجنوبية وشبه القطبية الجنوبية. له جناحان طويلان مدببان ومنقار كبير. هذا الطائر معروف عنه أن شهيته مفتوحة لتناول كل شيء يقف أمامه، فقد تم تسجيل حالات يأكل فيها طيور البطريق، الفقم والعديد من الكائنات في المحيط. أيضا معروف بصيد الأسماك والحبار، حتى وإن كان تحت الماء لهذا الطائر القدرة على اصطيادها. على الأرض تشتد المنافسة فيما بينها على الفرائس. هذه الطيور خطرة ومخيفة للغاية، فاحرص على تجنبها دائما. ثالثا، طائر النورس. ربما هذه هي المرة الأولى التي تقرأ فيها هذه المعلومات الغريبة عن طيور النورس. نعلم جميعا أن طيور النورس تتواجد بالقرب من الشواطئ، فهي تتغذى دائما على الأسماك والحشرات. إذا شعرت هذه الطيور بأي خطر عليها من البشر، فهي تشكل سربا من أجل مهاجمة البشر وحماية نفسها. ويذكر أن أسراب النورس تسببت أكثر من مرة في قتل العديد من الأشخاص عند محاولة الاقتراب منها. وقد لوحظت هذه الطيور أنها تهاجم الحيتان الحية ويهبطون عليها، بينما تطفو على السطح ليأكلوا منها قطعا من اللحم. وأيضا لوحظت في العديد من المرات أنها تهاجم الأرانب وتقوم بابتلاعها بالكامل. وأيضا الثعابين لا يمكنها النجاة من فم هذه الطيور الخطرة. رابعا، طائر البيتا. عندما تشاهد هذا الطائر للمرة الأولى يسحرك بجماله وألوانه الجميلة الجذابة، لكن هل تعلم أن هذا الطائر سام ويحتوي ريشه على أحد أنواع القلويدات الشديدة السمية؟ وهذا النوع سام للغاية، ومن الممكن أن تصاب بالتسمم بمجرد لمس ريش هذا الطائر، ولهذا ينصح بعدم لمس أي طائر، خاصة إذا كنت تشاهده للمرة الأولى. ويؤدي انتشار السم في الجسم إلى الإصابة بأزمة قلبية حادة، وربما تتسبب في الوفاة. خامسا، البومة الثلجية. البومة الثلجية أو بومة القطب الشمالي هي أخطر أنواع البوم في العالم، كما يعتبر اليوم من الطيور الجارحة التي تشكل خطورة كبيرة على حياة البشر، خاصة إذا اقترب أحد من أعشاشها. وهذه البومة الثلجية تنشط بشكل كبير في فصل الشتاء، كما أنها تخرج ليلا بحثا عن الطعام. تعتمد بعض البلاد على تدريب البوم من أجل التخلص من القوارض، وذلك عن طريق تدريبها لاصطياد هذه الحيوانات المزعجة.
شكرا على المشاهدة. إذا أعجبك هذا الفيديو لا تنسى إعطاءنا لايك وأيضا الاشتراك في القناة. أراكم في فيديو قادم. إلى اللقاء.